بارفوا راه حنا لي سال دوتيل لي ريزيرفاسيون دوتيل راه ما كتدخلش عندنا في لي باكيج. يعني كاين شي واحد تيجي يقول لك انا عندي الدار صغيره وما باغيش تكون عندي الروينه، شوف لي اون سال. الوغ بالنسبه هذيك راه ما دخلش عندنا في الباكيج، ولكن كتبروبوزي عليه فوالا عندي دي كونفونسيون مع تيل اوتيل تيل اوتيل تيل اوتيل تيل اوتيل، غادي ناخذ لا سال بتيل مونطون افيك ان بوفي دو مثلا باغ اكزومبل 80 بيرسون. ها بشحال هذيك راه توت ان طرافاي عاوتاني بوحدو. فوالا دي باكي ديفيرون. الوغ انا المهم كنحاول نقرا لي كومونتير اللي بداو كيطلعوا ليا، تنشكركم بعدا على لي كومونتير ديالكم. وكنتمنى نكون مازال خفيفه الظل وما تقنطوش من هضرتي، وطلبوا مني الا كنتو باغيين نزيد ندير دي فيديو بحال هذا الشكل هذا. يعني لي بروميير زيتاب ديال لورغانيزاسيون ديال تيل تيب ديفينمون، يعني ماشي ضروري انيفرسير. انا اختاريت هذا النهار لو تيم لانيفرسير باش يعني لي مامون شي شويش يدخلوا ويتعاودوا معنا ونشوفوا شنو من الحوايج اللي دابا تبارك الله حتى حد ما بقى ما كيعرفش، راه كلشي كيعرف. مغربيات الحدقات راه كلشي كيوجدوا يصوبوا في ديورهم، او لا كاع اللي ما كتصوبش في الدار كتعرف عند من تمشي. تبارك الله راه الناس تطوروا وعرفوا. كاين اللي ما كيبغيش يبرز راسو يمشي لهنا ويمشي لهنا ويريزيرفي ويوقف على كل حاجه. كيجي عند ان اورغانيزاتور في حالي تيجي تيقول له بغيت وبغيت وبغيت وبغيت، كتجي كتوفر له داك المسائل، كتقرب له المسافه، تو لو في غانيي دو طون، تو في غانيي د لارجون، بزاف د الحوايج. يعني ماشي ولا بد غير زعما اون ترافاي غير pour chercher de l'argent. Bien sûr on cherche l'argent, ولكن on donne واحد لا كاليتي، واحد ان روتور اللي كيكون عليه لو كليون ساتيسفي، وهذيك سي ليماج دو مارك ديالنا وعليها كتخدم وكتحاول تطور اشاك فوا، وتحاول تيفيتي دي زيرور اللي كيوقعوا بزاف د الحوايج. راه زعما راه tout un travail لا في l'anniversaire ولا في اي ايفينمون كيل كو سوا. هاد ليفينمون سيمينار عاوتاني عنده الخدمه ديالو، عاوتاني الكونغري عنده الخدمه ديالو، اي ايفينمون عنده لي زيتاب ديالو، وعنده الناس اللي تيخدموا، وعنده الناس اللي تيتعاونوا معاه، وعندهم الناس اللي عندهم لو سافوار فير. كل واحد ولو تيم اللي تيخدم عليه اولا تيطلبوا له الكليان تيحاول يعطي ما احسن ويوريه ما احسن. كنتمنى من الله زعما يكون الامور شي شويه واضحه. انا تنظن حد هنا راه الامور غادا مزيان. الوغ سولون لا فورمول اللي هضرنا عليها كتبازا اكزاكتومون على لا بروبوزيسيون ديال لو كليون اللي تيجي لعندك، وكتمشي معاه في ديك لي زيتاب ديالو حتى توصل معاه ليطاب التاليه اللي هو لو دوفي، بريباراسيون ديال لو دوفي. الوغ داك لو دوفي راه تعطي فيه كما قلنا راه كاينين دي باكيج اللي كتخدم عليهم، اولا لو بروبوزيسيون لا بروبوزيسيون اللي كتحطها سولون لا دوموند دو كليون. يعني تي اكزيجي عليك شي حوايج، بغيت هادي وهادي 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 وهادي، الوغ خصك تطبق له داكشي وكتوجد له ان دوفي، وتوجور على حساب لو بودجي ديالو كتعطيه ان دوفي اللي هو ريزونابل، اللي ما غاديش يخليه يفكر او يقلب بجهه واحده اخرى، اللي غادي انت غادي تحاول ما امكن بلو سافوار فير ديالك وبلي تروك اللي وريتيه وبلي زافونتاج اللي غتتبين له بزاف ديال الحوايج، تخليه ياخذ في التالي قرار بان هذيك لافيت غادي تصوبها لي انت وغادي نتكل عليك وجي كونفيونس ان توا وهادي وهادي وهادي، كتمشي معاه حتى التالي. داكوغ. الوغ بالنسبه لواحد النقطه اللي كتبقى ديما ما بين وبين entre parenthèses شنو هي لو repérage او لا visite des lieux. D'accord, la visite des lieux ça dépend على
لا بروبوزيسيون او لوفر اللي باغي تعطيه لو كليون، او هذاك الانسان اللي غادي يدير عندك، اللي يجي باغي ياخذ يدير معاك بلوتو ليفينمون. يعني لو روبيراج سا ديبون دو ليو. ملي كتقول سا ديبون دو ليو، راه في لا ديسكوسيون ديالك راك حددتي واش غادي يكون ان روبيراج ولا ما غاديش يكون. وهي لا بلوبار زعما انا زعما اللي حاجه اللي كنحاول نتبعها انا ديما، وكان باش كنتهنى من ديك الطريقه ديال حتى لو جور جي وعاد جري وعاد قلب لا تلفو ولا ماشي من هنا. يعني ديما تنكزيجي ان رونديفو سور بلاص في لي ليو. يعني الا كانت دار كنطلب منهم ان روبيراج سور بلاص، نعرف لوندغوا فين جات، نعرف ليسباس شحال فيه، نعرف او جو في ميتر مي تروك، يعني tout ce qui est technique, décoration, lumière, sonorisation, ارتيست اللي كانوا غادي يكونوا معايا حاضرين، ليكيب اللي غادي تخدم، اللي غيديروا لي جو، لي زونفون اللي غيديروا لانيماسيون. يعني اوبليجي انا في اي خدمه تنديرها تنحاول ما امكن نطلب ان روبيراج دي ليو، يعني باش كنحاول نقطع الشك حتى الا كانت عندي شي حاجه كي كلوش كيلكو باغ هكذايا. يعني تتقول ما عرفتش انايا مثلا باغ اكزومبل في الدار خصني نعرف البلاصه فين غتدار لانيفرسير. علاش؟ لان يمكن انا منين غادي نمشي نهضر على لو ليو بان كيبان لي ان ليو اللي هو كبير وداك الشيء، نقدر نصادف الا مشيت نلقى غير واحد ان بوتي اسباس اللي خاصني ندير فيه لو بوفي، وخاصني ندير فيه لا تكنيك ديالي اللي هي لو دي جي افيك لا سونوريزاسيون ديالو، ليكليراج فين غنزلو، لا ناتور ديكليراج. يعني راه كاين ديكوراتيف، كاين ليكليراج سينيك، يعني واش انا محتاجه ندير ديك لا بروجيكسيون يعني مجهده او قليله، ولا ندير غير دي كيلكو ديبار ولا دي بروجيكتور اللي غادي انيميو لي لامبيونس وداكشي، ما محتاجيش شي وحدين كبار. يعني سولون لو ليو يمكن لك تحط لي ديتاي لان اون فوا غادي يجي على حسب لو ليو كتبان لك حتى لو دوفي فين غادي. السلام عليكم سي عادل، ناس تاو ناس، الله يحفظك. بونجور ولا بونسوار. صراحه والله الا راني ارتبكت وما عرفتش نكمل. المهم بالنسبه انا قلت لكم لا فيزيت دي ليو سي اوبليغاتوار. vous prenez un rendez-vous مع لو كليون بيان سور باش كتفيزيتي لي ليو. الا كانت دار انا قلت لكم ها باغمي الاسباب اللي خاصك تمشي وتشوف. كان في بارك، كان في سميتو في قاعه حفلات، كان في شي دار ديال الناس واحد اخرين مثلا يجي يقول لك انا غندير عند حماتي، غندير عند حمويا، غندير عند الوالد ديالي في دارو كبيره ماشي بحال داري. المهم كتحاول ما امكن تاخذ لي ديتاي باش ماشي نهار بنهارو وكتبقى كتجري. كاين اللي كيمشي له النهار خاوي غير في الجره. علاش؟ لان ما خداش لادريس اكزاكت، او ما مشاش بيديه شاف البلاصه، او اللي تتجي النهار ديال ليفينمون تيبان لك بان كطيح الشتا، يعني ما خصك فين كيدير الدرق داك الشيء. يعني بزاف د الحوايج. الوغ هنا تنوصلوا لديك النقطه هذه اللي بين قوسين راه اوبليغاتوار كتدار في لا ديسكوسيون ديالك مع لو كليون في لو ديبي. كتعرف شنو لي زيتاب اللي خدمتي عليهم باش كتعرف واش فهمتي خصك تمشي دير ان روبيراج لو ليو اللي غادي تمشي نورمال. الوغ من هنا رحنا مزيانين. اذا دخلنا صافي قديتي هاد المسائل كامله، حطيتي لو بوزوان ديال لو كليون، حطيتي لي بروبوزيسيون ديالك، دخلتي في الديتاي ديال لا تكنيك والمسائل كامله، تيجينا تعطيه لو بودجي. الوغ لو كليون هنا كيبقى الا كنتي ديجا درتي اون استيماسيون فيزافي شنو طالب، راه كتحط البودجي اوتوماتيكمون، راه تيكون عندك اون ابيتود فوالا هذه الخدمه هذه كامله راه تخدم تيل مونطون. كانت شي زياده او نقصان فهمتي مع الوقت وديما هذه الناس ديال لا سونوريزاسيون وليكليراج
ou les gens qui font l'animation enfant راه غادي يعرفوني علاش كندوي، لانهم كاينين دي زور اولا دي مومون اللي تيكون عندنا شو. صافي دير شو يعني ما كتلقاش الوقت باش يعني خاص il faut réserver le matériel باش كتخدم، soit buffet soit traiteur soit éclairage soit sonorisation اي حاجه il faut réserver d'avance. عندك دي بريستاتير ديالك، عندك دي كولابوراتور، عندك دي فورنيسور، عندك اي حاجه il faut réserver. كتعيط للناس اللي تخدم معاهم او اللي تيخدموا معاك وكتقول فوالا انا جو ريزيرف ماتيريال تيل دات. علاش؟ باش كيقول لك فوالا سي ديسپونيبل. بارفو راه حيت كاين شي حوايج كيكونوا عندنا مثلا بالنسبه لا ديكوراسيون داكشي راه حلو ساهل، ولكن كيجي واحد الوقت ما كتلقاش لو شوا، كتلقى الضغط. بحال دابا مثلا نعطيكم مثال راس العام كيكونوا هذاك سوجي واحد اخر دابا نهضروا عليه الا بغيتو. قولوا لي واش مازالين عاجبكم هذا لو ستيل هذا نهضر فيه، و الا ما كانش عاجبكم قولوا لي راه ما عاجبكمش، راه ما عجبتيناش ما بغيناش كاع تهضري معانا وانا غنوقف هذا الشيء هذا، لان ما كاين اللي باغي يستافد وكاين اللي ما عندوش الدماغ باش يسمع. مع هذه الظروف هذه الله يحسن العوان للجميع. حنا غير تنحاولوا نقربوا كما تيقولوا الاداره من الموظف، ياك الاداره من المواطن. فوالا جوج الناس مرحبا بكم. Alors بالنسبه باليت افريكا ça fait longtemps. اييه oui ça fait longtemps mais on se voit prochainement ان شاء الله. فوالا اذا حنا وصلنا لواحد ليطاب صافي كتقاد المسائل ديالك وتعطي لا بوزيسيون ديالك. الوغ لو كليون تيبقى كاين اللي تيكون تيعرفك كيعرف خدمتك ما كيتناقش معاك، توكل على الله كتكون عارف البلاصه فين وداكشي كتطلب التسخير مع سيدي ربي وكيكمل كتكمل. كاين اللي ما تيكونش عارف ولا شي، المهم كيحتاج يعني تبنى ثقه وتبنى بزاف د الحوايج، تبين خدمتك وتبين حنت يديك باش دير بلاصتك في السوق، لان راه السوق صعيب بزاف. حنا عندنا ليفينمونسيال يعني دومين شويش صعيب، لان كاينين الناس اللي تبارك الله عليهم سابقينا في الدومين بسنين واعوام، وكاين الناس اللي عاد بداو ما كيعرفوش غير كيبقاو يخبطوا ويتلخبطوا ويرونوها ويجي لعندي ويمشي عند الاخر ويمشي عند الاخر، وفي التالي كترون وما كيتقداش الحاجات الكليان. وكاين اللي تبارك الله كيمشي ايطاب باغ ايطاب دقه دقه. الحمد لله بحال دابا انا هادي 7 سنين راه دقه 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 باش درت شويه بلاصتي شويه الناس كيعرفوني. ماشي كثيره التواصل في زعما مع مواقع التواصل الاجتماعي، ما تنبوبليش بزاف، ما ندخلش في نقاشات مع الناس، ولكن ديرنييرمون قلت علاش لا نديروا تواصل ويعرفوني الناس ونعرف الناس. وجات المناسبه ديال الكونسيبت الجديد اللي مازال تنقولوا ديما هو الكونسيبت الجديد ديال ار اش بيزنس اللي واحد لورغانيزم هذه 2 هو حال، وان شاء الله كنطلبوا على الله الخير والاستمراريه للجميع. ديجا لا سوسيتي ايفنت انوفاسيون تبارك الله دارت واحد البليصه زوينه، ونطلبوا على الله الخير تاع ايقاش ديال هي بليصتها، وكنت انا درت بلاصتي معاكم هنا عن طريق الفيسبوك، وان شاء الله عن طريق اليوتيوب علاش لا، لان راه غنبقى نبارطاجي دي فيديو تما. وهذا يعني الناس اللي مهتمه بالاورغانيزاسيون او بتنظيم الحفلات والمهرجانات والمناسبات لي زيتاب الاولى اللي تخدموا عليهم، شنو هما الحوايج اللي توقفوا لك المسائل ديالك، شنو هما الاخطاء اللي كتيفيتي طيح فيها، شنو هي هذه مرحبا بكم. انا هنا نتسنى تساؤلات ديالكم ونتسنى تدخلوا معايا في نقاش ونجيكم من الاخر كما تنقولوا. نتمنى نكون خفيفه الظل عليكم ويكون يعجبكم هاد لا فيديو، والا كان عجباتكم غتقولوا لي راه عجبتنا زيدينا، بغينا نسمعوا منك شحال من حاجه، بغينا نستافدوا من التجربه اللي عندك اللي هي غير شي شويش. راه تبارك الله راه كاينين الناس فين انايا تبارك الله لا بالافكار ولا
بالتطبيق ولا بكل شيء. يعني تبارك الله راه كاين ناس اللي ليهم اليوم بصمه في الدومين. الوغ نبقى ديما نتسنى رد الفعل ديالكم، ونتسنى الا كان شي تساؤل انا هنا مرحبا بكم، ونتمنى نكون ديما خفيفه الظل، وما تنساوش خليتكم على خير. يلا باي باي.